السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي، كيف الحال والأحوال؟ كنتمنىكم تكونوا في أتم الصحة والعافية. اليوم إن شاء الله بحول الله الأخ ديالي عرض علينا نتغداو على برا، واحد البلاصة كيقولوا لها البلدية اللي كتوجد في درب السلطان. يعني الناس ديال كازا اللي غيعرفوا هاد البلاصة بزاف، يعني عارض علينا. وكما كيبان لكم الجو كان مشمش والجو زوين، الجو يا سلام. يعني هو كان déjà كيقول لنا غنعرض عليكم، وهذا النهار قرر اننا باش نمشيو ان شاء الله بحول الله. والعراضه كما كتبان لكم على برا، قالنا نبدلوا شوية داك الروتين ديال الدار، نخرجوا شوية ونخرج الدراري تا هما شوية ونتغداو على برا ونديروا دويره. ايوا هادشي اللي كاين اخواني اخواتي، وقلت نشارك معكم هذا النهار هذا اللي هو مميز وزوين وداز اكثر من رائع. هنا كما كيبان لكم الطريق ديال درب السلطان، شديت لكم واحد شوية في الطريق. وهنايا ملي وصلنا خويا مشى عند الجزار وخدا داكشي اللي قسم الله عنده. داكشي صراحة زوين نقي، كلشي عنده زوين. المهم خدا خويا داكشي اللي قسم الله باش غادي نتغداو، ودوزو لعند مول الشوايه. ضروري خاص يعني الجزار بوحدو والشوايه بوحدها. المهم خدا داكشي اللي قسم الله ومشى داه عند مول الشوايه باش يشويه. ومن تما مشينا لهداك المطعم اللي غنتغداو فيه، اللي كيبان لكم صراحة نقي نقي لواحد الدرجة ما كتصورش لكم على البال. يعني بحال جالسين في الدار عندكم، الطوابل نقيين، الكراسة، الارض، يعني صراحة بلاصة زوينة زوينة بزاف، يعني كترتاحوا فيها بحال جالسين غير في الدار عندكم، ونقيه وصالحينها مزيان صراحة الله. كلشي فيها زوين، كلشي نقي، ال service تا هو زوين، الدراري اللي كيخدموا داكشي زعما اللي كيسربيو الماكلة تا هما صراحة ظريفين، الله يعمرها دار. المهم جلسنا خدينا الطوابل لصقناهم، راكم عارفين كتكون العائلة تبارك الله كثيرة. وهنايا مشينا للفران اللي كيصايب ديك تفرنوت. هاد الخبز نتوما راكم عارفين اللي كيتوجد في البوادي، دابا ما بقاش مقتصر غير في البوادي ولا حتى في المدينة كاينين الفرارن اللي كيصايبوا هاد التفرنوت. كل واحد شنو يقول لي على حسب المنطقة، كاين اللي كيقول لي تفرنوت، كاين اللي كيقول ليه تونير، كل واحد والسميه اللي كيعطيه. هذا هو الفران اللي كيصايب فيه تفرنوت، راكم شفتوه الفران بالغاز وداير فيه داك الحجر وكيطيب داك الخبز اللي كيجي صراحة اكثر من رائع، surtout مع الزبدة ولا العساله ولا املو، راه المذاق ديالو راه روعه روعه راه بزاف بزاف صراحة. وكتباع كل خبزه كتباع تقريبا ديك 6 دراهم، وكيحبس شوية بكري، يعني الا مشيتي في واحد الوقت فايت مثلا 6 ولا 7 كتلقى صافي كمل البيع والشراء. هاد الخبز هو راه كيجي زوين، راكم عارفين هاد التفرنوت هي راه المذاق ديالها اكثر من رائع. ويوا قلت نصور لكم حتى البلاصة اللي كيطيب فيها هاد الخبز هذا في هاد الفران هذا، معزول بوحدو هاد الفران، يعني اللي جا كياخذ الخبز على حسب ال commande اللي بغى الواحد. من وراها صافي جابوا لينا ال commande ديال خويا، داكشي اللي يعني اللي طلب خويا، داكشي اللي commanda واللي صايب ليه مول الشوايه. والسيد تا هو اللي جاب لينا ال commande الله يعمرها دار صراحة، كلهم يعني ال service عندهم زوين. المهم حط لينا داكشي اللي قسم الله، يعني الله يخلف على خويا والله يدير بحسابه صراحة، تهلا فينا بزاف ماشي غير شوية. واي وحده كتوحم تسمح ليا، يعني هاد الماكلة راه صراحة راه الله يكون في العوان هادشي اللي غادي نقول. وانا حاولت نشد غير شوية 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 من الحاجة، يعني ما بغيتش نشد داكشي مزيان والطابله مسربيه مزيان. ايوا صافي هي هذيك ملي تغدينا، وجاب لينا بعدا جوج كما كيبان لكم صوينيه صغار ديال البرارد ديال اتاي، وداكشي نقي داكشي زوين، البرارد نقيين، كيسان نقيين، زعما صراحة جا واحد البراد ديال اتاي زعما ما نقول لكمش عليه زوين، معمرينو على من داكشي صراحة معمرينو زوين.